عسلامة. أنا اسمي فيصل تشيشة، فورماتور en gestion et ingénierie des projets européens. الفيديو هذا هي مبادرة من مركز إفادة لإعلام ومرافقة الجمعيات اللي ترغب في إعداد مبادرات أو مشاريع في إطار طلب العروض اللي هبطته سفارة ألمانيا لو لابيل بروجي. والغاية منه هو أنه نرافقوا الجمعيات ونعلموهم بكيفية إعداد المشروع، وخاصة إعداد الوثائق المطلوبة في إطار طلب العروض هذا اللي هو لابيل بروجي. الغاية منه هو الساعة قبل كل شيء الإطار العام نتاع لابيل بروجي هي مجابهة الفيروس نتاع كورونا والحد من الآثار نتاعو السلبية سواء كانت على المواطنين ولا على المجتمع بشكل عام. باش تشوفوا باش يكون في مرحلة أولى باش نعطي أهم المعطيات والمعلومات اللي تساعدكم باش تنجموا تقدموا لي بروبوزيسيون تاعيكم، وفي مرحلة ثانية باش نوريكم بالضبط كيفية أول شيء إعداد الفورمولير دو دوموند دو سوبفونسيون والفورمولير نتاع البودجي اللي هما لي دو دوكيومون اللي مطالبين انكم تعدوهم في اطار لابيل بروجي هذا. اول حاجه باش نشوفوها هما لي زوبجيكتيف دو لابيل. L'objectif 1, ce sont des projets pour renforcer la prévention et la protection sociétale contre le Covid-19, soutenir les personnes vulnérables et celles du secteur de la santé, le corps médical. وثالثا mieux préparer les structures publiques à travers les commissions de soutien aux actions des municipalités. L'objectif 2 هو renforcer la résilience de la société et augmenter la capacité de gérer la crise تاع الكورونا à travers bien sûr des solutions innovatrices نجم يكونوا à travers l'utilisation d'un processus technologique, des systèmes sociétaux, des plateformes en ligne. Donc هذوما les deux objectifs اللي مطالبين ان اي بروجي يبين في أنا اطار باش يشتغل سواء à travers l'objectif 1 ولا l'objectif 2. Donc les critères d'éligibilité. الجمعية اللي ترغب باش تقدم مشروع أو مبادرة في إطار لابيل بروجي هذا لابد أنها تكون جمعية تونسية ومسجلة في الرائد الرسمي. الدوزيام كريتير لابد أن الجمعية هذه تكون تبعثت على الأقل عندها عميل. الكريتير الثالث يلزم الجمعية تبين كونها تحصلت على اون سوبفونسيون قبل من واحد من لي بايور دو فون وتبين مقدرتها على إدارة المشاريع والتصرف في الموارد هذه خاصة الموارد المالية. الكريتير الرابع يلزم الجمعية تبين كونها عندها تجربة في علاقة بواحد من الأهداف اللي ذكرتهم من بكري سواء كان الهدف الأول أو الهدف الثاني. الكريتير الخامس هو يلزم المشروع اللي باش نقدموه يكون عنده ان امباكت mesurable et direct sur la population locale cible. لاحظتوا كون في الكريتير الاخرين ثم دي كريتير يهموا لي دوموندور وفما دي كريتير يهموا لاكسيون. لي دو كريتير هذوما وخاصه الكريتير هذايا سي ان كريتير يهم لي كو. في البروجي هذا بالذات لا سوبفونسيون اللي باش تاخذها من سفارة ألمانيا ما تنجموش تخلصوا بها الموارد البشرية اللي باش تشتغل في المشروع، لكن تخلصوهم من لي فون بروبر نتاعكم. تنفسرها من بعد كون ثم في البودجي توتال نتاع البروجي فما يو بارتي اللي هي لا سوبفونسيون وفما يو دوزيام بارتي اللي هي لابور اللي باش تقدموه. دونك سي لوتو فينونسمون. الحاجة الثانية الفافوريز كون لي اسوسياسيون دي جون لي اسوسياسيون لوكال اللي موجودين في مناطق داخلية عندهم une priorité pour être financés dans le cadre de cet appel à projet. توا لي كريتير دينيليجيبيليتي المشاريع اللي لا يمكن تمويلها
هي المشاريع باش تقوم باعطاء هبات او باش تقوم بسكون ابل لو فينانسمون اون كاسكاد ولا لي سوبفونسيون اون كاسكاد. اش معناتها سوبفونسيون اون كاسكاد؟ معناتها انت باش تاخذ اون سوبفونسيون وتعاود تعطي دي سوبفونسيون لجمعيات اخرين. دونك هذايا ممنوع في اطار لابيل بروجي. هذايا المشاريع زاد كيف اللي لا يمكن انها تتمول هي المشاريع اللي تعرض حياه الاخرين للخطر في علاقه بطبيعه الحال بالكوفيد 19. النوع الثالث من المشاريع التي لا يمكن تمويلها هي المشاريع اللي ما تطبقش القوانين والقواعد والتراتيب المعمول بها واللي وضعتها الدولة التونسية ووزارة الصحة. النوعية الرابعة هي المشاريع اللي يكون فيها des aspects de discrimination أو فيها ان سوتيان او بارتي بوليتيك ولا دي جروب ريليجيو ولا دي جروب ميليتير. في علاقة توا باللي كريتير دو سيليكسيون فما 5 كريتير دو سيليكسيون اللي يقع اعتمادهم باش تصير ليفالواسيون تاع لي بروبوزيسيون تاعنا. لو بروميير كريتير هو كيفاش تبينوا فوتر انجاجمون بور موني سو بروجي. اش معناتها؟ معناتها يلزمك تبين كونك حريص على اعداد المشروع هذايا وتنفيذه، وتنوريكم من بعد كيفاش نجموا نبينوا هذا. Le deuxième critère c'est l'innovation et la création des idées. معناتها يلزم يكونوا des projets innovants أو à travers bien sûr des idées innovantes. الكريتير الثالث هو لامباكت اللي باش يترك المشروع على في علاقه لي زاكسيون اللي باش نقوموا بهم بور اجير كونتر لو كوفيد 19. الكريتير الخامس هي لا بيرتينونس اي لا كاليتي دو لا بريزونطاسيون. اش معناتها لا بيرتينونس؟ لا بيرتينونس هو كيفاش نبين كون المشروع نتاعي عنده مشروع ذو أهمية. معناتها كون المشروع هذايا يريبون او بوزوان ريال دو لا بوبولاسيون، ان المشروع نتاعي يبين كون قادر نحدد ونبين المشاكل الحقيقيه اللي تعيش بها البوبولاسيون اللي باش نتوجه لها بالمشروع. دونك يلزم لو بروجي يكون ان بروجي بيرتينون. Et la qualité de la présentation, الطريقة اللي باش نقدم بها المشروع و la structure globale de mon projet يكون un projet de qualité. و les critères de qualité كما تعرفوا فما 5 critères de qualité يقع اعتمادهم هي la pertinence, l'efficacité, l'efficience, la faisabilité et la durabilité. الوثائق اللي يلزمكم مطالبين انكم تبعثوها بطبيعة الحال اترافير الادريس ايميل اللي تشوفوا فيها واللي يلزم يتبعث قبل 10 افريل 2020. اول شيء هو الاكستري نتاع الجورت، الباتونت، الديكلاراسيون نتاع كافه اعضاء الهيئه المديره. معناتها اعضاء الهيئه المديره الكل يلزم يكون عندهم ديكلاراسيون سور لو باتريموان اللي تستعمل لدى الهيئه الوطنيه لمكافحه الفساد. الفورمولير نتاع دوموند دو سوبفونسيون اللي هو لو دوكيومون وورد اللي من بعد نوريكم بالضبط كيفاش يتعمر. ثم كيف لو دوكيومون اكسل اللي هو لو دوكيومون نتاع البودجي، وتبعة الحال لي دوفي نتاع كل الشراءات اللي باش تقوموا بها سواء كانت نتاع الماتريال ولا الفورنيتور ولا لي زيكيبمون اللي خصصتوهم للمشروع. ملاحظه نحب نصيغها لهنا كون في اللابيل هذايا ما وقعش التنصيص على لو مونطون دو لا سوبفونسيون ني لا دوري دو بروجي. انتم مطالبين انكم وحدكم تحددوا بطبيعه الحال شنو هي لو مونطون اللي تطلبوه للبروجي نتاعكم، وهنا ننصحكم لازم يكونوا دي بروجي رياليست رياليزابل، ولي مونطون بطبيعه الحال تحددوه انتم حسب المتطلبات نتاع المشروع نتاعكم.